تقبل الله منا ومنكم. نفس الشكل، هو. امتى ارتاح بقى من اللبس اللي مكبرني ده وارجع اشوف نفسي حلوة؟ اوف، انا زهقت قوي من اللبس ده، بقالي 10 سنين لابساه. انا بجد اتخنقت. فرقت ايه محجبة مش محجبة؟ ايه المشكلة؟ وبعدين يعني ما في محجبات اخلاقهم مش كويسة، انا مش عايزة اكون زيهم. انا اصلا كنت مجبرة عليه ولبسته عشان بابا، وكمان هو عادة مش في الدين يعني، ولو كان في الدين كان ربنا أمرنا بيه زي الصلاة والزكاة. أنا تعبت من التفكير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. معادنا مع حلقة جديدة من برنامج ببساطة، وهنتكلم النهاردة إن شاء الله عن ظاهرة كتير جدا في مصر الفترة دي، ألا وهي ظاهرة خلع الحجاب. يجب إن حضرتك تعرفي إن طبعا الشيطان بيبقى عارف إمتى يخش لك في التوقيت ده. طبعا كما قلنا قبل ذلك إن الإيمان يزيد وينقص، يزيد بالطاعات وينقص بالمعاصي. الواحد لما بيكون يروح يعمل عمرة أو لما بيخش في رمضان والاعتكاف أو الكلام ده تلاقي إيمانياته ما شاء الله عالية جدا، ولما يبتدي يعمل معاصي في معاصي يبتدي إيمانياته تقل، وهنا الشيطان يخش. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. فالشيطان بيخش لك في التوقيت ده، بيكون معاصيك كترت شوية، إيمانياتك قليلة جدا جدا، ويبتدي يخش بقى يقول لك الحجاب ده خنقة، وانا نفسي ان انا يعني اخلع الحجاب ده واستريح، وانا بصراحه حاسه بضيق في صدري غريب. تمام، بالله عليكي، هل لو انت خلعت الحجاب هتستريحي؟ طب يقول الحق سبحانه وتعالى: فمن يرد الله ان يهديه يشرح صدره للاسلام. يبقى الانسان لما ربنا عز وجل يريد ان يهديه بيشرح صدره للاسلام، يشرح صدره للقران، يشرح صدره للصلاه، يشرح صدره لشرع الله عز وجل والحجاب. ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. الواحد لما كل ما يبتدي يطلع في السماء كل ما الأكسجين يقل، كل ما يبتدي صدره يضيق عليه. طيب بالله عليك، أنا لو الواحد حاسس أن صدري ضيق ومهموم وحزين ومخنوق على رأيك إن أنا لازم اتخنقت فعايز أقلع الحجاب، بقى الواحد يفر إلى الله ولا يفر من الله؟ يعني شرع ربنا بيقول لك غطي نفسك، والنبي صلى الله عليه وسلم بيقول إن المرأة لو صلت خمسة وصامت شهرها وأطاعت زوجها وأحصنت فرجها دخلت من أي أبواب الجنة شاءت. فيقوم الشيطان يجي لك وإيمانياتك ضعيفة كده يبتدي إيه؟ يتكلم معاك يقول لك فر. فيقول الحق سبحانه وتعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنك. يبقى الأصل الواحد لما بيكون مهموم أو حزين أو حاسس إن في ضنك في حياته يفر إلى الله، مش يفر من الله عز وجل ويفكر. طيب عذر تاني الشيطان يقوله لك، يقول لك انت محتاج بقى تبقى على حريتك شويه، بلاش بقى قيود وملابس معينه، خليك كده على حريتك. احفظي بقى التعبير ده. طيب هل انت حره ولا عبده؟ طيب اذا كنت انت حره، انا بقول لك اهو، اختاري اليوم اللي تموتي فيه، واختاري اسمك، واختاري مين ابوك ومين امك، واختاري تعيشي في دنيا غير دنيتك دي. انما الاصل ان الانسان لازم يتعلم ان هو عبد، وان هو سيموت في اليوم اللي الحق سبحانه وتعالى يأذن له، وانك مش هتعرف تخرج بره الدنيا دي، انت كده كده راجع للحق سبحانه وتعالى. فانا حر في حدودي، لكن حدود الحق سبحانه وتعالى لا اتجاوزها. فانت فعلا هتتمتعي بالحريه لو خلعت الحجاب، وهتلبسي اللي انت عايزاه وكل حاجه، بس حريه مؤقته، لان كده كده راجعه للحق سبحانه وتعالى لا محاله. ومش عايز يكون الجماد احسن منك. الحق سبحانه وتعالى قال للسماوات والارض ائتيا طوعا او كرها، قال اتينا طائعين. هم عارفين هم كده كده راجعين للحق سبحانه وتعالى. فتحبي ترجعي للحق سبحانه وتعالى كارهه ولا طائعه؟ فلا، يجب ان انت ترجعي للحق سبحانه وتعالى طائعه عبدا لله عز وجل. طيب ممكن برضو حجه تانية الشيطان يقول لك اصل كل المحجبات تصرفاتهم مش كويسه،
وانت يعني تتشبهي بقى بالمنتقبات والمحجبات وديكي شايفاهم عاملين ازاي والكلام ده كله، فلا تزر وازرة وزر اخرى. انت مالك انت؟ بالعكس انا عايزك تكوني انت مثل كويس للحجاب، وان انت تكوني امراه متحجبه يعني لابسه اللبس الشرعي، وتكون امراه اخلاقك كويسه والكلام ده كله. انما انت عشان خاطر هم افعالهم وحشه تقومي تقولي والله انا عايزه اقلع الحجاب. حجه تانية برضو تقول بعض البنات تقول لك انا عايزه اقلع الحجاب لاني انا اصلا لبسته عشان خاطر حد، يعني لبسته عشان خاطر والدي، لبسته عشان خاطر جوزي، لبسته عشان خاطر اي حاجه من الحاجات دي كلها. طيب فانا نيتي مش لله عز وجل. طيب يكون ردك او يكون تصرفك هو ان انت تخلصي النيه لله عز وجل وترجعي تقولي يعني اخلص ان انا هتحجب ان شاء الله باذن الله تعالى لله عز وجل، ولا اروح اقلعه بقى عشان هو اصلا انا مفيش نيه لله عز وجل. يعني واحد مثلا بيصلي وشاف ان هو بيصلي علشان يعجب الناس، طب يعني يخلص بقى النيه من اول وجديد ولا يسيب صلاته خالص ويعرض عن صلاته؟ فكل هذه الاشياء الشيطان بيقعد ان هو يتكلم معاكي فيها، ويعني يبتدي ان هو يوسوس ليكي حتى ان انت يشيل عنك يشيل عنك الحجاب. الفجاعه الكبرى بقى الشيطان لما يلاقي الايمانيات بقى ضعفت خالص وعايزه تشيل الحجاب، يقول لك الحجاب اصلا مش من الدين، ده عاده مصريه قديمه وما الى ذلك. طيب انا هسالك بالله عليك، انت مصدقه حاجه زي كده؟ انت مصدقه ان الحجاب ليس هو شرع الله عز وجل؟ انت مصدقه ان شرع ربنا عز وجل ان انت تكشفي شعرك وانك تلبسي كده يعني تبيني اجزاء من جسمك وانك تبقي براحتك كده؟ بالله عليكي شرع ربنا انك تلبسي مايوه؟ شرع ربنا عز وجل ان انت ما تلتزميش باللي هو قاله؟ يعني انا استحلفك بالله اللي يقول لك ان الحجاب ده مش من الدين، يعني استفتي قلبك وين افتوك. فانت عندك في فتوى تقول لك والله الحجاب ده مش دي عاده مصريه قديمه وانت تصدقيها. فانا شايف ان الشيطان بيقول لك حاجه زي كده وانت صدقتيه لما كانت ايمانياتك ضعيفه وكان عندك معاصيك كتيره، وقلتي والله فعلا هو عنده حق ان انا فعلا القصه دي. هسالك سؤال يعني اخير وعايزك برضه تنتبهي ليه، تحبي تموتي وانت مش محجبه؟ السؤال ده لازم تقعدي فيه مع نفسك وتعيدي على نفسك اكتر من مره. تحبي تقابلي ربنا عز وجل وانت محجبه ولا وانت مش محجبه؟ الحاجه اللي برضو اللي عايز برضو يعني الفت انتباهك ليها ان انت عبده لله عز وجل. فانا عايزك لله عز وجل اسماء الحسنى، وعليه ان احنا لله عز وجل الاسماء الحسنى فادعوه بها. اوعوا تكونوا فاكرين يا جماعه ان اسماء الله الحسنى احنا بنقولها بس في الافراح على اغنيه لاحد المطربين او كده، لا، اسماء الله الحسنى احنا علينا احنا لازم ان احنا نعرفها ونتعبد بها. يبقى انا لما اكون مثلا واحده ومحجبه وبعدين بدات احس بضيق شديد وقرفانه او كده، اقول انا عبد الغفور، انا عبد الرحيم، انا عبد التواب، يا رب توب عليا واغفر لي، يا رب اشرح صدري. طيب انا لما احس ان انا عايز اخلع الحجاب وعايز بقى ابطل صلاه وعايز بقى ابعد عن طريق ربنا، اقول انا عبد القوي، انا عبد المتين، انا عبد الجبار، انا عبد الملك مالك الملك. اقوم اخاف ارجع للحق سبحانه وتعالى. فلو انا يعني عايز اقبل على حاجه عكس شرع الله عز وجل لازم على طول اتذكر بسرعه ان انا خايف من عذاب الله عز وجل ومن النار. ولو انا حسيت ان انا خايفه جدا جدا لدرجه ان انا هبعد عن هصبح من القانتين من رحمه الله عز وجل، ارجع ارغب نفسي اقول انا عبد الغفور، عبد الرحيم، عبد الرحمن. كلمه اخيره الى طبعا يعني الى الاب والى الزوج. يعني طبعا انت لو شفت يعني بنتك او طبعا زوجتك يعني خلاص عايزه ان هي تخلع الحجاب، انا عايز اسالك برضو انت كنت فين لما بدات من الاول خالص تلاقي صلاتها تقل، قرانها يقل، لغايه لما بدات ايمانياتها تقل، لغايه ما بدا الشيطان يكلمها في حاجه زي كده. فلازم يكون ليك انت عندك حق القوامه، الحق سبحانه وتعالى اعطاها لك في القران انك ليك الرجال قوامون على النساء، فانك عندك حق القوامه. لو لقيت بنتك مثلا بدات ان هي ما بتصليش قومها، لو لقيت بنتك ورد من القران وبقتش تقرا القران قومها. زوجتك لقيت ان هي لا ما بتصليش بقى لها فتره وبدات تتعرف على الصحبه السيئه او كده، ابتدي اقومها. وما الرجال قوامون على النساء ليه؟ خلقت المراه من ضلع اعوج، المراه بطبعها بتفكر بعاطفتها، وبالتالي انت عندك حق القوامه، انت رجل مستقيم. فده كلمه اخيره ليك، اول ما تشوف بنتك او اول ما تشوف زوجتك لقيت ان هي بدات تبعد عن طاعات الحق سبحانه وتعالى وتكثر من المعاصي، فعليك ان انت لازم تروح داخل في الوقت ده وتبتدي ان انت تقومها بحق القوام. فاختي الحبيبه يعني ارجو ان انت تفكري جيدا قبل ما تخلعي الحجاب. وبرضو اتمنى ان اخواتنا اللي لسه اخواتنا اللي لسه يعني ما لبسوش الحجاب ان هم يلبسوا الحجاب، وان هم يفكروا جدا جدا في السؤال اللي انا طرحته.
انت تحبي تقابلي الحق سبحانه وتعالى على انهي هيئه وباي شكل؟ هل تحبي انك تقابليه كما يحب ويرضى، ولا كما تحب انت وترضين، ولا كما يحب الناس ويرضون؟ فيجب ان انت تكون لا، انا احب ان القى الحق سبحانه وتعالى كما يحب هو ويرضى. وهو يعني في كتابه الكريم وعلى كما صح في السنن ان المراه لها حجاب شرعي، وهو ان يستر كل البدن ما عدا الوجه والكفين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ربي وأتوب إليك.